الخير ومساء الخير على كل متابعين قناه جينا كافيه. النهارده فيديو جديد هعمل لكم فيه بوفتيك، يعني لحمه رفيعه. النهارده انا كنت بصراحه هعملها بوفتيك كلها، يعني هقليها، لكن ولادي قالوا لي يا ماما عايزين شويه مشويه، فانا هحط على الشوايه شويه وهنقلي شويه هيبقوا بوفتيك، ونشوف بسرعه ازاي هنتبل اللحمه مع بعض، وازاي هنعمل طبقه هايله في البوفتيك عمرها ما هتسيب. زي ما ناس كتير بيقول الطبقه بتسيب البوفتيك وبيبقى الطبقه في حته واللحمه في حته. كل دي تكات واسرار، تابعوني علشان اقول لكم هنعمل ايه. النهارده هنعمل تتبيله بوفتيك حلوه قوي. هنحط ايه على البصلايه؟ هنحط ملح وفلفل، ورق لوري وكبيبه وحبهان، وهنحط يعني بصوا كل التوابل اللي عندك. هنحط كمان زعتر، هنحط جنزبيل، هنحط السبع بهارات. كل ده هنحطه على البصل وهنضرب البصل. ودلوقتي انا عملت كل ده وهحط الحاجه التتبيله دي كلها على اللحمه واسيبها لمده يوم بحاله تبات في التتبيله علشان تدخل في انسجه اللحمه وتبقى التتبيله تحفه. ده بعد ما تبلتها اهي، شايفين عامله ازاي؟ حطيت عليها كل كميه البصل، بصوا، وهسيبها علشان تبات يوم بحاله في التتبيله دي اهو. بعد ما تبلنا اللحمه وسبناها من بالليل في التتبيله، انا هشوي شويه وهعمل شويه بفتيك. دلوقتي انا هحط حبه على الشوايه هشويهم. طقت بقى كده في دماغي اكل لحمه مشويه. شايفين طبعا ان هي سخنت اهي قوي. اشوي بقى حتة اللحمة كده، عاملة الشواية كلها، والنص التاني هعمله بفتيك هقليه عادي في الزيت. اول دور ده بس بيغيب شوية عشان لسه هي مش سخنة قوي. انا كده مليتها كلها. الشواية اللي عندي دي مش جريل، دي شوايه تحتيها بكهربا كده، وفي جواها ميه. الميه دي انا حطيت فيها، هحط فيها دلوقتي لورا، واحط فيها توابل عشان الميه اللي طالعه على اللحمه تبقى ريحتها حلوه. اللحمه دي هتتشوي هتبقى جوسي وهتبقى حلوه جدا. خليكم معايا. انا هحط قدامكم كده ادي ورق لورا، وهحط برضو حبهان، احط كام حبايه كده، هنقلب بقى الشوي. واحنا كده بنشوي حبه وبنقلي حبه. هنعمل النهارده احلى وليمه. دي كانت اخر كميه، خلاص احنا هنشيل، هرصهم في سرفيز وارجع لكم تاني. النص التاني بقى من البفتيك
جبت بيض وضربته ملح وفلفل وشويه لبن زي ما انتم شايفين كده اهو. وكمان حضرت الدقيق، وكمان حضرت البقسماط. دلوقتي انا هاخد من البفتيك كده، هحط فيه الدقيق بتاعي واحط على البيض واحطه على البقسماط، ولما اخلص الكميه هسيبه يرتاح شويه في التلاجة علشان ايه يمسك نفسه كده، والطبقه دي ما تبقاش تتساب منه وانتوا بتقلوا. نعمل كمان واحده. ادي الدقيق، ادي البيض، وادي البقسماط. نحط في البيض، وبعدين البقسماط، بتفرز كده. الزيت قدح معانا بعد ما خلصنا الكميه كلها وحطيناها في التلاجة نص ساعه او في الفريزر مسكت نفسها. دلوقتي هنقلي بقى. بصوا انا قلبته بقى ياخد اللون الوردي كده، وبقلب على طول كده. انا قلبتها، بصوا لونها مدي اللون الذهبي الحلو كده، وخلاص بقى هتستوي على الناحيه التانيه وهنشيلها خالص. هشيل بقى واحط مره كمان. نخلص كل الكميه في القليه. بعد ما خلصنا وحطينا البفتيك نص مشوي ونص مقلي، هنجمل بقى الطبق بتاعنا ونحط له كده حاجه خضراء علشان الخضار ده بيبين بقى شكل الحاجه. ولما تقدمي الحاجه بشكل حلو لاطفالك، العين بتاكل قبل البق ويبقوا عايزين ياكلوا كل الاكل بتاعك. دلوقتي عايزه اوريكم القرمشه، شايفين عامله ازاي؟ شايفين الكفر بتاعها؟ محدش يقول لي ده بتقع مني وكده. بصوا بقى لما نقطع بالهنا والشفا. هتاكلوا معايا؟ بعد ما خلصنا البفتيك وشفتوه وشفتوا طريقته ودكاته وحركاته، يا رب الفيديو يكون عجبكم، خفيفة عليكم ويكون فيديو سهل. اللي يعجبه الفيديو يدوس لايك وشير وسبسكرايب ويفعل زر الجرس علشان يوصل لكم مننا كل جديد. باي باي.